سلام الشباب، غادي نكملو مع l'intégral dépendant d'un paramètre. عندي هنايا هاد لا فونكسيون هادي f de x égale à l'intégral من 0 plus l'infini ديال exponentielle moins xt sur 1 plus t au carré dt. هنايا bien sûr j'intègre sur par rapport à t. قال لك montrer que f est bien défini sur 0 plus l'infini. Ou la deuxième question, هنايا نبينو بان quel que soit x appartient à 0 plus l'infini, راه f de x est fini. هنايا راه تيبان لكم راه هنايا عندي في لي فورم 0 بلس لانفيني. في الزيرو راه ما كاينش المشكل، لا عوضت هنايا راه ما كاين حتى مشكل. وفي بلس لانفيني غادي نشوفو سوا غادي نضربو تي الفا تيل كو الفا سوبيريور ا 1 ونلقاوها طونفير زيرو. هنايا غالبا غادي نضرب في تي كاري. Nous avons la deuxième question. On chauffe une solution en détail. Montrer que f est de classe C1. Là, pardon, il y a de classe C2. Il y a de classe C2. Donc, le théorème de dérivabilité sous le signe intégral, on appliqué deux fois. On appliqué le مرة الأولى باش نحسبوا لا ديريفي، وديك لا ديريفي عاوتاني نطبقوا على هذاك التيوريم باش نحسبوا كاين واحد التيوريم اللي تيلقاك اللي كيبين لك باش تحسب اف دو تبينها دو كلاس سي كا كاع، ولكن من الاحسن نمشيو هاد القطقه من La dernière question, on va montrer que f est solution sur 0 plus l'infini de l'équation z seconde plus z égale à 1 sur x. Commençons tout d'abord par la première question. On va montrer que f est bien défini sur 0 plus l'infini. La fonction f est définie من 0 plus l'infini R x associe f de x. من تيقول لك بأن f est bien défini يعني quel que soit x appartient à R pardon 0 plus l'infini. هنايا علاش خدامين خاصني نبين بأن f de x est fini راها كاينه في R. كيما قلت لكم اون زيرو ما كاين حتى مشكل، لا فونكسيون اي كونتينيو. نحسبوا الليميت ولا هادي تي اسوسي اكسبونسيال موان اكس تي سور 1 بلس تي او كاري اي كونتينيو اون زيرو. اون بلس لانفيني نديرو الكريتير دو كومباريزون. عندي ليميت لوسك تي طون فير بلس لانفيني ديال تي كاري باغ اكزومبل اكسبونسيال موان اكس تي على 1 بلس تي او كاري هي زيرو. Donc, exponentiellement xt sur 1 plus t au carré égale ou la moins sur égale plutôt dire 1 t au carré ou 1 t au carré intégral de Riemann. Donc, intégrable ما عندي حتى مشكل. كاين d'autres techniques باش نبينوها بان intégrable en plus l'infini. كاين واحد الكريتير غادي نسميه الميثود 2. تيقول لك الا كانت عندك فونكسيون بورني و انتغرابل راه البرودوي ديالهم تيكون انتغرابل. هنايا فين هي اللي بورني وفين هي اللي انتغرابل. اللي بورني غادي ناخذ اكسبونسيال موان اكس تي لانها بورني بواحد. عندك اكسبونسيال موان اكس تي اي بورني بلس والاخرى انتغرابل. الانتغرال ديالها من 0 لبلس لانفيني ديال 1 بلس تي او كاري دي تي راه معروف هو لا طونجونت هو بي سور 2 وهذا فين راه انتغرابل. دونك عقلوا مزيان على هذا. من المهم من يعطيكم ليكزام شي حاجه ليكزام شي اكزرسيس هادي فكروا في هاد لي تكنيك هادو. من كتكون بورني بلس انتغرابل سمحوا لي نكتب لكم هادي باش تعقلوا عليها. هادي 1 بلس تي او كاري اي انتغرابل. دونك البرودوي ديالهم راه تيكون انتغرابل. كاين عاوتاني الكريتير ديال ابل الميثود 3. ابل شنو تيقول لك؟ الا كانت عندك فونكسيون بورني في هذه الحاله هذه اكسبونسيال موان اكس تي اي بورني ياك اكسبونسيال موان اكس تي بورني و تتكون واحد الفونكسيون اللي مضروبه فيها اللي هي 1 sur 1 plus t au carré décroissante étant vers 0. عندي 1 sur 1 plus t au carré décroissante étant vers 0.
en plus l'infini. Donc, هذا est intégral. est intégral. سمحوا لي راه ما كنكتبش مزيان يدي كطرنا شويه. Exponentiellement x تيكون بورني ولا فونكسيون فاش مضروبه اي décroissante étant vers 0 البرودوي ديالهم تيكون انتغرال. المهم شفنا بزاف ديال لي تكنيك باش نبينوا انتغرال اون بلس لانفيني، وإلا كان ما فيدك والو المهم ما عرفتي ما دير ما هادي عطاك شي فونكسيون مخربقه غادي تخدم التيوريم دو كونتينيتي الثلثين انتغرال. لو تيوريم ديال الكونتينيتي شنو تيعطيك بان هاد الانتغرال اي ديفيني او كونتينيو كاع، راه ديفيني اي بيان كونتينيو. هاد لو تيوريم شنو تيقول لك؟ تتاخد اكس كتفيكسيه سوا اكس ابارتيان انا يفي عندي في 0 بلس لانفيني ياك، سوا اكس ابارتيان 0 بلس لانفيني كتفيكسي عندك t associé exponentiellement xt sur 1 plus t au carré غتقول ليه est continu par morceau sur 0 plus l'infini وغتقول ليه soit t غتفيكسي 0 plus l'infini غادي تقول ليه x associé exponentiellement xt sur 1 plus t au carré est continu. هذا باش يعطينا الكونتينيتي ديال الانتغرال هاد الكونديسيون est continu sur 0 plus l'infini. والهيبوتيز ديال الدوميناسيون غادي تماجوريها بواحد الفونكسيون اللي هي كتكون انتغرال اكسبونونسيالمون اكس تي كتماجوريها بواحد هي 1 sur 1 plus t au carré. دابا هاد لا فونكسيون هادي 1 sur 1 plus t au carré خصها تكون اي انتغرال. هادي راها باينه نبينوها حتى هي بزاف ديال الطرق، نعطيكم كاع لي طرق اللي تحتاج، سواء تحسبها ديريكتومون الانتغرال من 0 بلس لانفيني ديال 1 بلس t au carré dt راه هي l'arc tangente من بلس لانفيني 0 اللي هي بي سور 2 وهادي دونك انتغرال. شنو عاوتاني تقدر عاوتاني الى ولا 1 sur 1 plus t au carré راها ايكيفالونت ل 1 sur t au carré وهادي راه الانتغرال ديال رايمان راه من 1 بلس لانفيني راه انتغرال راه ما كاين حتى مشكل. و عاوتاني شنو كاين في بلس لانفيني شنو غدير نضرب في تي الفا تلكو الفا سوبيريور ل 1 ولا هنايا نختار الفا تي سور 3 سور 2 1 بلس 1 بلس تي او كاري هادي تعطيك 0 دونك راه انتغرال. ايوا ولا ما عرفتي ما دير كاع عرفتي شنو غتقول ليه شد هاد لا فونكسيون هاديك شبه نتايا قول ليه تي اسوسي 1 sur 1 plus t au carré est continu par morceau ولا est continu sur 0 plus l'infini. هنايا و في بلس لانفيني راه نيكليجابل بارابور لهاديك هي ان انتغرال درايمان. دير نتا غير كونتينيو ودوز الا ما عرفتي ما دير. المهم غادي يلوح لك البروف نص نقطه ولا شي حاجه. نتمنى تكونوا فهمتوا يكون الميساج وصل. دونك من كتستعمل هاد التيوريم هذا وكتفيريفي لي زيبوتيز pour chaque x t associé à des continu par morceau, pour chaque t fixé x associé à des continu sur 0 plus l'infini. و هاد لا فونكسيون هادي اللي كتكون لداخل est dominée par واحد لا فونكسيون qui est majorée par une fonction qui est intégrable. راه صافي هاد الانتغرال هذا est défini au continu كاع. هذا التيوريم دو كونتينيتي راه اول تيوريم تشوفوه في الكور وصافي. هادي راه باش كتبينوها انتغرال راه كاين بزاف لي تكنيك سوا الا قدرتي تحسب الا كان ممكن راه بيان سور سي با ايفيدون باش ماشي كاع لي فونكسيون كنقدروا نحسبوهم بحال دابا هادي راه طونجونت راه باينه راه بي سور 2 راه فيني. كاين ليكيفالونس كاين عاوتاني هادي الملتيبليكاسيون بار تي الفا تلك الفا سوبيريور ا من كتلقى ليميت فيني راها انتغرال. حفات لك كاع ما عرفتي ما دير نقول ليه تي اسوسي هادي كونتينيو سور 0 بلس لانفيني اي نيكليجابل دوفون 1 سون تي شي لعيبه وصافي ودوز.
La deuxième question montrer que f est de classe C2. F est de classe C2. واخا نبينوها dans un premier temps غادي نبينوها de classe C1 وموراها غادي نديريفيو ديك لا ديريفي d'ordre 1 ونبينوها حتى هي كونتينيو وباش pour pouvoir déduire que هاد f est de classe C1. هنايا جو بوز غير باش نقص عليه شويه الكتابه f de xt هي exponentielle moins xt sur 1 plus t au carré. واخا باش نبينها pour montrer que f est de classe C1 راه غادي نستعمل التيوريم دو ديريفابيليتي سور لو سين انتيغرال. راكم عارفين لي كونديسيون خاص تي اسوسي هادي خاص تكون كونتينيو بار مورسو اكس اسوسي هادي خاصها تكون ديريفابل بارابور لاكس وعاوتاني تي اسوسي لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور لاكس خاصها تكون كونتينيو بار مورسو وعاوتاني اكس اسوسي لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور لاكس خاصها تكون كونتينيو وعاوتاني هادي نماجوريوها بواحد لا فونكسيون كي كونتينيو بار مورسو اي انتيغرال عادي يمكن لينا نقولوا بان ندخلو لا ديريفي لداخل الانتيغرال نقدروا نديريفيو داخل الانتيغرال. واخا ما عليناش نبداو. انا غادي نديريفي نيشان هادي غادي ندير لا ديريفي بارسيال ديال اف بارابور لاكس هي جنديريفي بارابور لاكس هي موان تي سور 1 بلس تي او كاري اكسبونونسيال موان اكس تي. واخا عندي soit x appartient à 0 plus l'infini, عندي t associé à moins t sur 1 plus t au carré exponentielle moins xt est continu par morceau sur 0 plus l'infini, ou soit t appartient à 0 plus l'infini, عندي x associé moins t sur 1 plus t au carré exponentielle moins xt est continu sur 0 plus l'infini. D'abord, je vais vous l'hypothèse de domination. C'est une domination la fonction qui ne dépend pas de x, dépend uniquement de t parce que tout simplement j'intègre par rapport à t. Je ne sais pas un x. Ou le théorème, dit que la fonction c'est une fonction de t. واخا ناخذ لا فالور ابسولو ديال تي اف بارابور لاكس هي تي سور 1 بلس تي او كاري اكسبونونسيال موان اكس تي. دابا هادي خصنا نماجوريوها ياك عندنا تعرفوا الدراري بان اكسبونونسيال اكس سوبيريور لاكس ياك هادي كاينه غنشوفو هادي شنو غدير هادي توضع اف دو اكس ايكال اكسبونونسيال اكس موان اكس وهادي ديريفي اف بريم دو اكس وهادي دير الطابلو دو فارياسيون غتلقاها سوبيريور زيرو وغادي تكون المهم داكشي اللي شفنا في التيرمينال واللي راها باينه من الكراف. شوف راه الا رسمتي مثلا ايكغيك ايكال اكس هنايا واحد غنشوف هادي ايكغيك ايكال اكس الاكسبونونسيال باردون ويلي ما دوزتهاش من الزيرو صباح سمحوا لي شويه هنايا خصها دوز مع الزربه و ليماج ديال زيرو ديال الاكسبونونسيال هي هادي ليماج ديال واحد كتكون هنايا شويه الفوق 2.7 الاكسبونونسيال كتكون دايره هكا هانتوما راه من الجراف كيبان لك بان اكسبونونسيال اكس راه كبيره على اكس سينو غادي دير ليتود فونكسيون هادي حنا المهم هاد الفورمولا راها معروفه غادي نطبقوها هنا نشوف شنو غندير اكسبونونسيال اكس تي سوبيريور لاكس تي ياك غادي نضرب كلشي في اكسبونونسيال موان اكس تي هنايا تبقى ليا 1 وهنايا اكس تي فوا اكسبونونسيال موان اكس تي واخا هنايا هاد تي اكسبونونسيال موان اكس تي غتولي انفيريور ل 1 سور اكس. دابا مزيان هادي مشات ليا غتبقى ليا هنايا 1 سور اكس تي اكسبونونسيال موان اكس تي. ولكن شنو قلت لكم الدراري باردون وي نو نو انا اش كنخرج واخا هاد تي اكسبونونسيال موان اكس تي غادي نماجورها ب 1 سور اكس و
هنايا تبقى ليا 1 sur 1 plus t au carré. واخا ولكن قلنا بان هاد الفونكسيون باش كنماجوريو هاد ليبوتيز ديال دوميناسيون ديك الفونكسيون باش كنماجوريو خاصها تكون ديبون اونيكمون دو تي ما خصش يكون هنايا هاد اكس هذا عندي اكس ابارتيان au 0 plus l'infini ياك donc il existe epsilon tel que x supérieur à epsilon donc 1 sur x sera inférieur à 1 sur epsilon هذه هي 1 sur epsilon 1 sur 1 plus t au carré وهذه راها انتغرال انت سي جانتيغر باغ اكزومبل 1 plus l'infini 1 sur epsilon هذه تعطيك 1 sur epsilon avec tangente plus l'infini 0 هي pi sur 2 epsilon وهذه راها انتغرال donc f est de classe C1 ou f' de x هي 0 plus l'intégrale من 0 plus l'infini ودابا عاد يمكن ليا هادي نحطها هنايا وسط الانتيغرال moins t sur 1 plus t au carré exponentielle moins xt dt واخا الدراري دابا من بعد ما بينا بان اف كلاس سي 1 وقدرنا شفنا دوك لي كونديسيون كاملين اللي خدمنا pour chaque x t associé à des contenus par morceau pour chaque t fixé x associé à des contenus x associé par les dérivés partiels la fonction dérivée هذه درنا l'hypothèse de domination بالنسبه لا dérivée partielle المهم هادو خلاونا باش ندخلو باش نديريفيو داخل الانتيغرال دابا قال لك شنو هي الكيسيون ديالنا راه الكيسيون قال لك مونطري كو اف اي دو كلاس سي 2 حنايا يلاه بينا هاد كلاس سي 1 دونك هادي عاوتاني خصني نديريفيها مره اخرى وخصني نفيريفي دوك لي زيبوتيز ديالي عاد باش نقدر نديريفي هادي وندخل عاوتاني زعما نديريفيها لانتيريور د الانتيغرال واخا انا وضعت هادي هاد لا فونكسيون هادي اللي لداخل هنايا وضعتها هي هادي اش اكس دو تي المهم لي زيبوتيز راهم باينين داكشي اللي كاين في التيوريم غادي كنكتب داكشي اللي عندي هانتوما pour chaque x t associé هادي est contenu par morceau sur 0 plus l'infini pour chaque t fixé x associé à hx de t est contenu sur 0 plus l'infini وعاوتاني دابا خصني نديريفي هادي بارابور لاكس ونفيريفي عاوتاني دوك لي زيبوتيز هادي كنديريفيها بارابور لاكس شنو غادي تعطيني تي كاري سور 1 بلس تي او كاري اكسبونونسيال موان اكس تي عاوتاني دابا بوغ شاك تي سوا تي appartient 0 plus l'infini عندي x associé la dérivée partielle ديال x h par rapport à x هادي et continue هادي عقلوا الدراري علاش باغي انا كونتيني باش من يكون عندي الانتيغرال ديال هاد لا ديريفي هنايا ديال هادي اللي داخل هادي تكون عندي لا كونتينيتي ديال اف سكوند باش نقدر نقول بان اف اي دو كلاس 2 x associé la dérivée partielle de h par rapport à x est continue sur 0 plus l'infini. Pour chaque x, moi il me dira pour chaque x appartient à 0 plus l'infini, t associé la dérivée partielle de h est continue par morceau sur 0 plus l'infini. Au début, condition limohime bzaf hiya khasni l'hypothèse de domination. عندي هنايا la dérivée partielle de h par rapport à x هي t carré sur 1 plus t au carré exponentiellement xt وهذه راها inférieur من exponentielle moins xt ولكن هادو راه ما كافيش باش نوقف شوف راه ديما في التيوريم تيقول لك ديك الفونكسيون باش كدوميني راه اون فونكسيون دو جي دو تي الا كان عندي هنا الانتيغراسيون بارابور لتي تي راه هنايا خصني نماجوري بالتي راه ما خصش يبقى ليا هاد اكس هذا اذا باش نطيرو هاد اكس هذا
عندنا soit x appartient à 0 plus l'infini, هنايا عندي 0, هنايا x, donc il existe AB tel que x appartient à B. واخا x appartient à B, donc هذه تكون inférieure exponentielle moins AT. راه تيسولوني الدراري علاش ليكزيستونس تخربيق هادي. المهم انا كنعطيكم من اللاصق. شوف راه فين ما شديتي x سوبيريور زيرو راه غادي تلقى هنايا a وغادي تلقى هنايا b. كاع هانتوما شوفوا راه كتعرفوا بان x راه كاين بين البارتي اونتيير ديالو والبارتي اونتيير ديالو بلس 1. ها انت لقيتي او بي. الا ما لقيتي ما دير كاين لا دونسيتي ديال كيو دون ار، لا دونسيتي ديال ار موان كيو دون ار. المهم حنايا تنعطيوك اللاصق باش تصوفي تدبر على راسك، تشوف دير شي حاجه اخرى، دير التعليم شي ايكول دانجينيور وهادي. المهم ما عندك ما دير هاد التخربيق هذا. المهم حنايا هنايا بريف انتغرينا بهادشي بالاكسبونونسيال موين ابتي، ولكن هادي خصني نبينها انتغرال. هادي راها كونتينيو باغ مورسو تي اسوسي اكسبونونسيال موين ابتي كونتينيو باغ مورسو، وخصنا نبينوها انتغرال. غادي نحسب الانتغرال ديالها هي موان ا سور موان 1 سور ا اكسبونونسيال موان ابتي بلس لانفيني زيرو، هي تعطيك 1 sur a. وهذه راه انفيني، donc la fonction est intégrable. Donc les conditions sont vérifiées، كاع les conditions ديالنا متحققين. donc f seconde de x égale l'intégrale 0 plus l'infini. ودابا عادي يمكن ليا هادي ندير ليها الانتيغرال t carré sur 1 plus t au carré exponentiellement xt dt. Bien. Donc f est de classe C2. Au théorème تيعطينا تيقول لنا بان هذه راه كتكون كونتينيو، و par conséquent f de classe C2. بالنسبه لا ديرنيير كيسيون راه باينه. شوفوا قال لك بين بان f de x est solution de z seconde plus z égale 1 sur x. هانتوما شوفوا ليكسبرسيون ديال f de x وشوفوا ليكسبرسيون ديال f seconde de x. الا صوميتي هذه مع هذه مع هذه وعمل باكسبونونسيال موان اكس تي، هادي شنو تبقى لك؟ تبقى لك الانتيغرال من 0 بلس لانفيني ديال اكسبونونسيال موان اكس تي دي تي. هادي تعطيك موان 1 سور اكس اكسبونونسيال موان اكس تي بلس لانفيني 0 اف بلس لانفيني هادي تعطيك 0 وفي الزيرو هادي تعطيك 1 سور اكس. دونك هانت لقيتي بان اف سكوند دي اكس بلس اف دو اكس égale à 1 sur x. Et par conséquent, f de x est solution de l'équation z seconde plus z égale à 1 sur x. هادشي راه ساهل بزاف الدراري، قراو الكور ديالكم بشويه هادي. ومهم هانتوما عندكم هادي واحد لاباج شويه باش تشوفوا كيفاش كنخدموا هاد لي زيكزارسيس هذا. كان عندكم شي مشكل نكملوا ان شاء الله، نديروا شي فيديوهات واحد اخرين. وتبارك الله عليكم.